بسم الله الرحمن الرحيم. بدعية وافت ببرهان بها أحدية في صودها سر زهر جمعت لأسماء الذين سموا زرامة العلا في المجد من صحب غار جنيت فواكهها الجنية من جنى هية أحدية طابت ساقي بواسقها النضيدة جعفر سنه الذي أدنى جناها واختبر لكن من النسب الشهيرة جردت في جلها لتكون أوجز مقتصر فنسرت كل اسم بها بعلامة قينت بذكر أبيه تغني من نذر ومهاجيه معلما بميمه وكذا بأوصيهم في المنتثر والخزرجي بخاهه وكذا الشهيد بشينه من فوق نظم لله قوم قد حبوا بفضيلة قد عوا بها أطماع أقوام أخرى فبخل لهم فالله قد قال اعملوا ما شئتم فالذنب منكم مقتف منظومة شرفت سمت بنظامهم وسنا وقد سميت بجالية القدر حسن حسين من خطوب أوجلت من يستجير في المعدلات بها يجل قد جربت بين الأنام تلاوة أيضا وحملا في الإقامة والسفر فلكم بها أغنى فقيرا زندا ولكم بها عبدا كثيرا قد جبر وختمتها متوسلا ببقية أصحاب إجمالا وسادات الخير والتابعين لهم كذاك أئمة لشريعة الهادي ممجدهم وزر فانهد إليها إن كيبت بكربة يوما ولازم هل عشايا والبكاء وابدأ بأول شافعي ومشفع طه المرجى المصطفى